Contrôle numéro 2. Premier semestre. La matière SVT, sciences de la vie et de la terre. La première année collégiale. Exercice alimentation et respiration. الفرد رقم 2. الدورة الأولى مادة علوم الحياة والأرض. المستوى الأولى إعدادية. تمارين دروس التغذية والتنفس. Exercice numéro 1. التمرين رقم 1. Relier par flèche chaque type de don à sa fonction. إذا طلبوا منا في التمرين رقم 1 باش نربطوا بأسهم كل نوع من الأسنان وذلك حسب الوظيفة ديالو. إذا عطاونا جوج أقسام les types de dents et la fonction. Le type de dent قلنا هي النوع ديال الأسنان ولا فونكسيون هي الدور أو الوظيفة. إذا بالنسبة لي تيب دو دون عطاونا 4. عطاونا أولا لي مولير هما الأضراس الخلفية. رقم 2 نيميرو 2 لي كانين أو الأنياب. رقم 3 نيميرو 3 لي زانسيسيف أو القواطع. ورقم 4 نيميرو 4 لي بريمولير أو الأضراس الأمامية. وعطاونا في الجانب الآخر عطاونا لا فونكسيون. عطاونا أ كوبي هي القطع أو التقطيع. بي ديشيغي أو مزقة أو تمزيق. سي بغوايي الطحن عملية الطحن. ودي عطاونا إكرازي أي عملية السحق. إذا لا ريبونس دونك لا ريبونس الجواب نيميرو 1 لي مولير غادي نربطوهم بسي بغوايي. إذا لي مولير لا فونكسيون ديالهم هي بغوايي. إذا الأضراس الخلفية الدور ديالها هي عملية الطحن. نيميرو 2 لي كانين. لي كانين الدور ديالهم لا فونكسيون ديالهم هي ديشيغي. لي كانين هما الأنياب. إذا الدور ديالهم الوظيفة ديالهم هي التمزيق ديشيغي. إذا كانين غادي نربطوها ببي ديشيغي. رقم 3 نيميرو 3 انسيسيف أي القواطع. الوظيفة ديالها لا فونكسيون سي أ كوبي. إذا لي زانسيسيف هما القواطع والدور ديالهم هما القطع. إذا غادي نربطو لي زانسيسيف بنيميرو أ كوبي. لا فونكسيون سي كوبي. بالنسبة رقم 4 نيميرو 4 لي بريمولير لا فونكسيون ديالهم هي إكرازي. لي بريمولير هما الأضراس الأمامية والوظيفة ديالهم هو عملية السحق. إذا 4 بريمولير غادي نربطوها بإكرازي. نمرو التمرين رقم 2 exercice numéro 2. Il y a une seule réponse exacte pour chaque proposition. Mettez la X dans la case convenable. إذا في التمرين رقم 2 طلبوا منا
قالوا لنا راه كاينه واحد الجواب واحد مضبوط، كاين جواب واحد اللي مضبوط وصحيح في كل اقتراح، وقالوا لنا خاصنا نوضعوا علامه ديال اكس في الجواب او في الخانه المناسبه. Donc la proposition, les carnivores se caractérisent par إذن les carnivores هما الحيوانات اللاحمة اللي تتاكل اللحم. se caractérise هي تتميز. إذن les carnivores se caractérisent par إذن الحيوانات اللاحمة تتميز ب. La proposition A. اقتراح A. La denture complète. La denture complète هي التسنين الكامل. إذن الأسنان عندهم كاملين. La proposition B. Le tube digestif long. إذن الاقتراح B. الجهاز الهضمي تيكون طويل. La proposition C. Appendice bien développé. L'appendice هو المعي الأبهر أو اللي تنقولوا المصران الأعور. إذن appendice bien développé. إذن هذا المصران الأعور كما قلنا هو متطور جدا. La proposition D. Gros estomac divisé en poche. إذن المقترح D. معدة كبيرة مقسمة إلى جيوب. Donc la réponse, la bonne réponse الجواب الصحيح غادي نختاروا المقترح la proposition A. denture complète أي تسنين كامل. علاش؟ لأن لي كارنيفور تتميز الحيوانات اللحمة تتميز بواحد أسنان كاملين. أسنان تكون عندهم كاملين تسنين كامل. أما بالنسبة لو تيب ديجستيف لون و l'appendice bien développé و لو gros estomac divisé en poche أي بالنسبة للجهاز الهضمي الطويل والمعي الأعور أو المعي الأبهر متطور وكذا المعدة كبيرة مقسمة إلى جيوب، فهادو بالنسبة للحيوانات العاشبة هي اللي تتطلب هادو بثلاثة. لي زيربيفور هما اللي تيحتاجوا لو تيب ديجستيف لون et l'appendice bien développé et le gros estomac divisé en poche. إذا بالنسبة للحيوانات العاشبة هما اللي خاصهم. علاش؟ حيت تيحتاجوا لعملية الهضم كبيرة. عملية الهضم ستكون عندهم كبيرة. هذاك الشيء علاش تيحتاجوا الجهاز الهضمي خاصو يكون طويل، وكذا المعي الأبهر أو المصران الأعور تيكون متطور، وتكون تحتاجوا المعدة كبيرة حتى تكون العملية الهضم معقدة كبيرة. أما بالنسبة للحيوانات اللحمة فعندهم العملية سهلة ديال الهضم. داك الشيء علاش ما تيطلبوش هاد الشيء هادو بثلاثة. إذا غادي نوضعوا الجواب الصحيح هو لا دونتور كومبليت. لي كارنيفور se caractérisent par denture complète. إذن هذا هو الجواب الصحيح. إذن نوضعوا علامة على denture complète. ندوزو l'exercice numéro 3. إذن تمرين رقم 3. Relié par flèche, chaque organe de l'appareil système digestif a son rôle dans la digestion. إذن بالنسبة للتمرين رقم 3 طلبوا منا نربطوا بأسهم
كل عضو من الجهاز الهضمي، وذلك حسب الوظيفة ديال عملية الهضم. إذا عطاونا جوج ديال الأقسام، لي زورغان و لو رول. إذا لورغان كما قلنا هما الأعضاء، ورول هو الدور أو الوظيفة. إذا بالنسبة لي زورغان عطاونا أولا ليستوما أي المعدة، 2 l'intestin grêle أي جوج المعي الدقيق، 3 le chauffage إذا 3 هو المريء l'œsophage، و 4 numéro 4 le gros intestin أي المعي الغليظ هو رقم 4. وبالنسبة للرول عطاونا transport de restes d'aliments après la digestion pour les rejeter sous forme de déchets. إذن قالوا لنا يعني تحويل بقية الطعام الأطعمة بعد عملية الهضم لرميها في حالة نفايات. إذن transport de restes d'aliments après la digestion pour les rejeter sous forme de déchets. وبالنسبة la proposition B, transformation des aliments en bouillie par sucre digestif. إذن B تحويل الأطعمة بعد العصارة الهضمية. إذن تحويل الأطعمة إلى عصارة هضمية. إذن هي B. أما C فabsorption des produits de la digestion. إذن المقترح C هو امتصاص المواد بعملية الهضم. La proposition D, transfert des aliments depuis la bouche à l'estomac. إذن D تحويل الأغذية من الفم إلى المعدة. إذن la réponse numéro 1 l'estomac غادي نربطوها ب B transformation des aliments en bouillie par sucre digestif. إذن الدور ديال المعدة هو تحويل الأغذية إلى عصارة هضمية. إذن بالنسبة للإستوما le rôle c'est la transformation des aliments en bouillie par sucre digestif. إذن غادي نربطو إستوما ب B transformation des aliments en bouillie par sucre digestif. بالنسبة numéro 2 l'intestin grêle غادي نربطوه ب C absorption des produits de la digestion. إذن بالنسبة للمعي الدقيق l'intestin grêle le rôle ديالو الدور ديالو أو الوظيفة هو امتصاص المواد بعد عملية الهضم. بالنسبة le 3 l'organe numéro 3 c'est le sauvage غادي نربطوه ب D le transfert des aliments depuis la bouche à l'estomac. إذن le sauvage غادي نربطوه ب D. إذن le sauvage le rôle ديالو
le transfert des aliments depuis la bouche à l'estomac. أي المريء الدور ديالو أو الوظيفة ديالو هو تحويل الأغذية من الفم إلى المعدة. بالنسبة للنيميرو 4 لو غرو انتستان غادي نربطوه ب A le transport de restes d'aliments après la digestion pour les rejeter sous forme de déchets. إذن المعي الغليظ لو غرو انتستان الدور ديالو هو تحويل باقي الأطعمة أو بقايا الأطعمة بعد عملية الهضم ورميها على شكل نفايات. إذن les organes 1 estomac ربطوه ب B و 2 intestin grêle غادي نربطوه ب C و 3 oesophage غادي نربطوه ب D و 4 le gros intestin غادي نربطوه ب A. إذا ندوزو التمرين رقم 4. Passons à l'exercice numéro 4. Les aliments consommés suivants dans le tube digestif le trajet suivant. إذا قالوا لنا في التمرين رقم 4 الأغذية المستهلكة تتبع في الجهاز الهضمي المسار الآتي. وعطاونا مقترحات. عطاونا A لا بوش أي الفم والاستوما المعدة لوزوفاج المريء l'intestin grêle المعي الدقيق gros intestin المعي الغليظ. وبالنسبة لبروبوزيسيون B المقترح B لا بوش أي الفم الاستوما المعدة l'intestin grêle المعي الدقيق l'œsophage المريء le gros intestin المعي الغليظ. بالنسبة لبروبوزيسيون C المقترح C لا بوش أي الفم l'œsophage المريء l'estomac المعدة l'intestin grêle المعي الدقيق le gros intestin المعي الغليظ. بالنسبة لبروبوزيسيون D المقترح D لا بوش الفم l'œsophage المريء l'intestin grêle المعي الدقيق l'estomac المعدة gros intestin المعي الغليظ. إذن la réponse la bonne réponse جواب الصحيح إذن هو C la proposition C المقترح C. إذن غنوضعو علامة على la proposition C. إذن les aliments consommés suivent dans le tube digestif le trajet suivant. إذن الأغذية المستهلكة تتبع في الجهاز الهضمي المسار الآتي. إذن غادي نوضعو سي لا بوش هذا هو المسار ديالها لا بوش الفم أوزوفاج المريء ليستوما المعدة l'intestin grêle المعي الدقيق le gros intestin المعي الغليظ. إذا غنوضعو علامة كما قلنا على سي هو المقترح اللي صحيح. إذا ندوزو l'exercice numéro 5. Passons à l'exercice numéro 5. La digestion
a lieu dans. إذن عملية الهضم تقع في. وعطاونا مقترحات. La proposition A, la bouche, الفم, l'œsophage, المريء, et l'intestin grêle, المعي الدقيق. La proposition B, la bouche, الفم, et l'estomac seulement. إذن المقترح B, الفم والمعدة فقط. La proposition C, la bouche et l'intestin grêle seulement. إذن المقترح C, الفم والمعي الدقيق فقط. La proposition D, la bouche, l'estomac et l'intestin grêle. إذن المقترح D, الفم والمعدة والمعي الدقيق. إذن الجواب la bonne réponse c'est la digestion a lieu dans la proposition D. غنوضعوا علامة على المقترح D. La bouche, l'estomac et l'intestin grêle. إذن عملية الهضم تقع في الفم، المعدة والمعي الدقيق. إذن غنوضعوا علامة كما قلنا على المقترح D. La proposition D. إذن ننتقل إلى التمرين الموالي، التمرين رقم 6. Exercice numéro 6. Le document suivant représente le système digestif d'un lapin domestique. Reliez le nom de chaque organe au numéro approprié. إذا التمرين رقم 6 طلبوا منا قالوا لنا عندكم واحد الوثيقة تتمثل جهاز الهضمي لأرنب منزلي أو أرنب أليف، وقالوا لنا نربطوا الاسم ديال كل عضو بالرقم المناسب. إذا عطاونا 4 نيميرو، عطاونا 4 ديال الأرقام، وعطاونا دي زورغان. إذا الرقم رقم 1 و2 و3 و4. وبالنسبة لي زورغان عطاونا لابخونديس أي المعي الأبهار أو كما قلنا المصران الأعور، l'œsophage المريء، l'intestin grêle المعي الدقيق، gros intestin المعي الغليظ. إذا بالنسبة لرقم 1 نيميرو 1 غادي نربطوه بلوسوفاج أي المريء. إذا رقم 1 غادي نربطوه أوسوفاج المريء. نيميرو 2 غادي نربطوه بغرو انتستان أي المعي الغليظ. إذا رقم 2 غادي نديروه في غرو انتستان المعي الغليظ. نيميرو 3 غادي نربطوه مع انتستان غريل المعي الدقيق. إذا رقم 3 انتستان غريل المعي الدقيق. نيميرو 4 غادي نربطوه بابخونديس المصران الأعور أو المعي الأبهر. إذا ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 7 تمرين رقم 7. Le document suivant représente l'appareil respiratoire chez l'homme. Reliez par flèche
le nom de chaque organe au numéro qui lui convient. إذا طلبوا منا في التمرين رقم 7 عطاونا وثيقة، قالوا لنا الوثيقة التالية تتمثل الجهاز التنفسي عند الإنسان، وطلبوا منا باش نربطوا بأسهم كل اسم من الأعضاء التالية بالأرقام اللي تتناسبوا. إذا عطاونا 4 ديال الأرقام 1 et 2 et 3 et 4، وعطاونا A تراشي بالنسبة للأعضاء، B أي تراشي هي الرغامة، و B برانش القصبات الهوائية، C الفيول بيلمونير أو الحويصلات الرئوية، برانش عاوتاني قصبات هوائية، E برانشيول القصيبات الهوائية، و F غرو انتستان المعي الغليظ. إذا خاصنا ننتبهوا هنا غرو انتستان راه ما داخلش في الجهاز التنفسي عند الإنسان. غرو انتستان كما تنعرفوا راه داخل في الجهاز الهضمي، لو سيستيم ديجستيف. إذا خاصنا ما نبقاوش في الفخ ديال غرو انتستان، نتجاوزوا هذا ونضربوا عليه. غرو انتستان راه ما داخلش في الجهاز التنفسي ديال الإنسان، داخل في الجهاز الهضمي كما قلنا، لو سيستيم ديجستيف. إذا لا ريبونس نيميرو 1 غادي نربطوه بتراشي أي الرغامة. نيميرو 2 غادي نربطوه برانش أي القصبات الهوائية. نيميرو 3 غادي نربطوه برانشيول أي القصيبات الهوائية. نيميرو 4 غادي نربطوه بالفيول بيلمونير أي الحويصلات الرئوية. إذن passons à l'exercice numéro 8. نمروا التمرين رقم 8. Complétez les espaces vides avec les mots suivants: dioxygène, expiration, inspiration, dioxyde de carbone. إذا التمرين رقم 8 قالوا لنا نكملوا الفراغات بالكلمات التالية: ديوكسيجين O2 أو الأكسجين، إكسبيراسيون هي عملية الزفير، انسبيراسيون عملية الشهيق، وديوكسيد دو كربون هو CO2 أو تاني أكسيد الكربون. إذا بالنسبة les mouvements respiratoires se manifestent par إذا الحركات التنفسية تتميز ب وعطاونا فراغ au cours de laquelle l'air riche en وعطاونا فراغ إذا في خلالها الهواء الغني ب وعطاونا فراغ passe au poumon et par إذا يمر عبر الرئة وأيضا au cours de laquelle l'air riche en إذا من خلالها الهواء غني ب et rejeté إذا تم طرحه. Donc la bonne réponse الجواب على التمرين رقم 8: les mouvements respiratoires se manifestent par l'inspiration. إذا الفارغ الأول أنا ندعو l'inspiration.
إذن الحركات التنفسية تتمثل في عملية الشهيق inspiration au cours de laquelle l'air riche en dioxygène إذن من خلالها الهواء الغني بثاني الأكسجين أو O2 passe au poumon et par إذن يمر عبر الرئة وأيضا نديرو l'expiration passe au poumon et par l'expiration إذن عملية الشهيق l'expiration au cours de laquelle l'air riche en إذن من خلالها الهواء غني نديرو CO2 أو ثاني أكسيد الكربون et rejeté إذن تتم طرح ثاني أكسيد الكربون إذن نعاودو les mouvements respiratoires se manifestent par l'inspiration au cours de laquelle l'air riche en dioxygène passe au poumon et par l'expiration au cours de laquelle l'air riche en CO2 est rejeté. إذن الحركات التنفسية تتمثل في عملية الشهيق التي من خلالها الهواء الغني بالأكسجين أو O2 ويمر عبر الرئة عن طريق عملية الزفير والتي من خلالها الهواء الغني بثاني أكسيد الكربون يتم طرحه. Donc passons à l'exercice numéro 9. نمروا التمرين رقم 9. En se basant sur les données du tableau, choisissez la bonne réponse en mettant la croix X dans la case convenable. إذن في التمرين رقم 9 طلبوا منا قالوا لنا بالاعتماد على المعطيات اللي عطاونا في الجدول خاصنا نختاروا الجواب اللي صحيح وذلك بوضع العلامة X في الخانة المناسبة. إذن الجدول فيه جوج الأقسام عطاونا لو ديوكسيجين أو l'oxygène O2 وديوكسيد دو كربون CO2 ثاني أكسيد الكربون وعطاونا عاوتاني لو سون انترون ا لورغان يعني الدم اللي تيدخل للعضو ولو سون سورتون دو لورغان أي الدم اللي تيخرج من العضو. إذن لورغان هنا راه هو الرئة. إذن le dioxygène, on a le sang entrant à l'organe, c'est 20. Ou le sang sortant de l'organe, c'est 12. إذن بالنسبة للأكسجين الدم اللي تيدخل للرئة 20 وبالنسبة للدم اللي تيخرج من الرئة هو 12. بالنسبة للديوكسيد دو كربون أو CO2 ثاني أكسيد الكربون بالنسبة للسون انترون à l'organe أو للرئة هو 40. Le sang sortant de l'organe c'est 48. إذن ثاني أكسيد الكربون الدم اللي تيدخل في الرئة هو 40 أما الدم اللي تيخرج من الرئة فهو 48. Au niveau de cet organe إذن على مستوى هذا العضو
عطاونا دي بروبوزيسيون مقترحات A rejet de CO2 et absorption d'O2. إذن طرح ثاني أكسيد الكربون وامتصاص الأكسجين. B rejet de O2 et absorption de CO2. إذن بالنسبة للمقترح B طرح الأكسجين وامتصاص ثاني أكسيد الكربون. La proposition C, enrichissement de sang en O2 et en CO2. إذن بالنسبة للمقترح C إغناء بالدم بالأكسجين وثاني أكسيد الكربون. La proposition D, absorption d'O2 et de CO2 par le sang. إذن بالنسبة للمقترح D امتصاص أكسجين وثاني أكسيد الكربون في الدم. Donc la réponse, la bonne réponse, الجواب الصحيح غنوضعوك علامة على المقترح la proposition A. إذن c'est le rejet de CO2 et l'absorption d'O2. إذن المقترح اللي صحيح هو المقترح A. غنوضعو علامة على المقترح A طرح ثاني أكسيد الكربون وامتصاص الأكسجين. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.